ملف ديال نعيمه البدوية ومن يدور في فلكها. نعيمه البدوية اللي توصلات رسميا بالاستدعاء من الضابطه القضائية ديال مدينة الدار البيضاء ورفضات انها تمشي عندهم. شنو سبب الرفض ديالها؟ ما مشاتش. كنقولوا رفضات لان النعيمه البدوية كانت كتواجد بمدينة الدار البيضاء وما احترماتش الاستدعاء ديال الضابطه القضائية اللي هي هيئة ديال امنية اللي كان خصها تمتثل الاستدعاء ديالهم، الا انها ضربات هذيك الاستدعاء عرض الحائط ووصلت حتى للدار البيضاء وتسارات مع راسها ورجعات لمدينة فاس. فنترقب يوم الاثنين شنو اللي غيوقع. واش نعيمه البدوية غتمتثل الضابطه القضائية بمدينة الدار البيضاء او لا حتى هي غيصدر في حقها مذكره بحث من اجل الارغام ديالها والاحضار ديالها بالقوة من اجل الاستماع لها في الملف اللي واضعه الشكاية ديالو جمعية مفتاح وحلول، اللي كنوجهوا لهم تحية من هنا.